okay اخذنا الجيتار، يلا خلينا نصرع اهلي شوي. شوف كاندي. يلا ما نعزف جيتار. بعد لي انت قاعد نص جوا نص برا، يعني انه مشارك معنا بس مش مشارك، ما فهمت. بس في برا؟ ايه طبعا بالخضار بيعطيني طاقة، طاقة إيجابية للعزف. خلص خلص أنا رح أغير حياتي خلص. أعطيني هاي الكاسة please مشان نثبت التليفون عليها. لك ما في عندنا 100 وحدة تثبت. لك هاتي هلا مالي خلق. ها رح يوقع رح يوقع. شوفوا لا والله تثبيت. okay شوفوا بعرف اعزف، استنوا اشغله اول. انا برايي تعرفي بدون ما تصوري سنابات مشان تتعلمي عن جد، مشان تعرفي كل شيء. هي حاطته بيانو انا. كان الزمن كان في دكاني بالفي، لا غلط الأكورد. كان الزمن كان في، جرب هذا، في دكاني لا لا، كان الزمن كان في دكاني بالفي، كان الزمن كان في دكاني بالفي، وبنيات وصبيان يجي نلعب على المي. زبطت صح؟ بس الأكورد الثاني مش ظابط. كان الزمن كان في دكاني بالفي، وبنيات وصبيان يجي نلعب على المي، يبقى حن لا لا، في أكورد تعلمته زمان بس والله نسيانته. يبقى حنس، لا لا مش ظابط. خليني اتعلم شوي وارجع لكم.